والاثمنه ما بين وبين شحال؟ واخر ثمن 500. وهاد الكاسكيطه هادي غنزيد معاها cadeau اسيدي، هادي غنزيد معاها الشبشب. جيت نجري من المحطه، دابا قرب الطاكسي ديال الكاموني ان شاء الله. كاموني كيكلفك الوقت، الا تعطلتي في جوج طاكسيات اللي قبل هذا اللي نشد دابا الكاموني اي يمشي لك الوقت، خصك تجيب بكري شويه. هذه jumelle قديمة بزاف، الثمن ديالها 300 درهم. كاين بياسات زوينة، الساعة جميلة جدا. شحال هادي يا صديق؟ معلم شحال هادي؟ الساعة ديال الفروج ساعة نادرة او قليله في السوق، يعني كاينه ولكن مهرسه. ولكن البعض عنده راي اخر، كاين اللي كيدير العرض وكيدير الطلب، اي تيحطها في الموقع بواحد الثمن خيالي، وفي بلاصة اخرى تيطلب الناس كيقول لهم اللي لقيت عنده هاد الساعة هادي نشريها عنده بثمن خرافي، عطية فيها اللي بغيت. والناس كيبداو يتهاتفوا عليها باش يشريوها باش يبيعوها ليه، اللي هو اصلا حاطها في ذاك الموقع. تيقول لهم بان الموتور ديالها مصنوع من الذهب باش يبيع المنتوج ديالو. الساعة هذه لا تتعدى ال 50 دولار اي 500 درهم مغربية. هذا الثمن ديالو اخر ثمن 500. لا غادي رحنا قلت لك انا عطاوني 250، راه غادي نتبايعوا ونتشراو. ها هو الاصل. واحد من شوف لكم خاصها شي حاجة réparation من تحت. هاي هذه من هنايا التسوده تهبط هنا صافي. خاصها هذه تلصق هنا. يرضي عليك، هاي بلاصتها باش تتزين. شوف كي باقي قطع جديد. هاد الكرسي ديال ال gaming الصراحة راه الثمن زوين بزاف، ولكن المشكل اللي كاين هو المادة اللي مصنوع منها، الا كانت مخلطه مع شي معدن اخر يقدر ما يتسوداش. والاثمنه ديالهم كيبداو من 1500 درهم لما لا نهاية، واقيلا حتى شي 2 المليون، حيت كاينين واحد النوع ديال الكراسة ال gaming تيكون فيهم ال RGB، يعني الاضواء تيكونوا كيتعلوا بالضوء. كرسي صراحة زوين بزاف. اش بان لكم الاصدقاء؟ عطاو دابا 250 درهم، يعني ماشي 500 درهم fixe، فيه واحد réparation صغيرة يستاهل. راه الثمن ديالو كيفاش واقيلا 3000 ولا 2500 درهم. بالنسبة ل 500 درهم قال لي راه ممكن تنقص منه، يعني هما عطاو 250، تقدر توصل 300، 350، 320 درهم، راه ثمن فابور. والصراحة محتاج كرسي، ولكن تنفكر عاوتاني كيفاش غتجي. هذا بسطام ديال السوارات. اللي عنده الكلاكاج والغرفة. قلب اخويا سير دوز من تما. إيه، 32 ياك. هز اخويا. اللي تتحرقوا الشمس اللي عنده النهار. هذه pochette ديال الايباد، غتكون غالبا ديال الايباد الاير 2. فيها من البيضة، ها الغيب ديالو خويا، ها هو الشربات ديالو كي داير، ها هو شنو الوليدات ديالها كي دايرين، واللي جاب جوج ثلاثة هو اربعة الضبي. تيتكل اخويا. هذا تنديرو به كاملة، هذا والله القسم اللي تنعملو به الطاجين. هذا شتي هذا اللي عنده شي واحد في الميري ديال الصحراء بالعسكر، وسولو على هذا عمولات الولاد، ها هي عندها 9 ديال الوليدات، ولكن هذا لاصقان والله ما تشدوه، هذا تيعط العضه ديالو تتجبد وتيجبد. ها الماركة اللي خطر، ماشي هاد بوشكا هذا، لا ماشي هاد اللبعه، هذا لا صيد عليه في الغابة ولا شي بلاد، ها عقلوا على هذا. واللي جاب جوج ثلاثة اربعة تيتكل اخويا، ها الماكلة ديالو، ها هي لا عطيتو الماكلة تياكلها، لا في رجلك ولا في ظهرك ولا في الكبد، ها الكرسي بيدو ولا تسمع. هو الثمن ديالو 300 درهم. واش السعر؟ واللي بغى يسول على اي حاجة مرحبا به. اللي عنده البرودة كما كان النوع ديالها ديال المفاصل، القلق، العصب، التوتر العصبي، الانهيار العصبي، القصبة خاوية عامرة، حساسية. اصدقاء نوريكم واحد البيكالا، والله الا تستاهل الثمن ديالها. هاد la marque معروفة وغنيه عن التعريف. قال لي الثمن ديالها 1500 وكتبقى اخر ثمن 1400 درهم. والله الا تستاهل. دابا في السوق ما تتبانش مزيان، ولكن واعرة كيوت. اللي كيفهموا في البيكالا يقول لي واش الثمن ديالها يستاهل زعما هي ولا لا. كاينين بيكالات، ها انتم الاصدقاء بيكالات كاينين بزاف. اللي بغى يركب في هاد الصيف هذا ويضرب السركيله زوينه. هاد السيد قال لي كاين في سيدي سليمان وكاين في تماره، يعني قريب. شوف شوف تبارك الله بيكانات. والاثمنه ما بين وبين شحال؟ يلعبوا ما بين 1400. ها انتم كتسمع 1400 1200 كاملين، هادشي كامل تبارك الله. شوف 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 ندير لكم واحد الفيديو خفيف. الله يجعل بيكالات بعدا في هاد السوق رخاص. انا جايهم بيكالات بدون نقاش، راكم شفتوا اثمنه زويونين. مشى البيع وشرايك تبارك الله. كاين اللي ما تيكبرش كرش، تيدير واحد الثمن زوين تيبغي يحيد السلعه. وهاد البيع وشراي هاد النوع هذا هما اللي تيربحوا تينجحوا في الحياة ديالهم. يعني اللي تيدير ثمن زوين، حيت خلا واحد ال prof قال لنا حيد شي فين يجي شي، كل ما خرجتي السلعة وربحتي شوية كل ما مزيانه. بحال تيديروا مثلا في علي اكسبريس تيبيع لك produit 4 ريال ويصيفطوك حتى للمغرب، ولكن عرفتي شحال تيخرج ال produit في النهار؟ millions بزاف. 10 درهم واحد غيجيبو. ساعة زوينة الصراحة، الثمن ديالها 150 درهم. هاد ال sac هذا خديتو يلاه دابا زوين، غنديرو فيه الحصيلة. شوف ديالو دايرة بحال الجين. sac ما شاء الله. اخر ثمن ديالو شحال الصديق؟ لا غير مع الدروج وصحاب العواشر دواء. هو الثمن ديالو تيقول اخر ثمن 700 درهم. هاد ال tourne-disque هذا غناخذوه على الله ان شاء الله. هاي هادي وباغي نبيعوها لك الصندوق ديال les cassettes على الله. قدرنا ناخذ واحد الحصيلة محترمه. دابا اخر حاجة شفتوها هي tourne-disque. كنتمنى ان شاء الله tourne-disque والراديو وداك بريكه وداك الشيء ماشي مشكل. tourne-disque والراديو ان شاء الله الا كانوا خدامين راه حصيله غتكون جميلة. خديت شي حاجات اخرين وقيلا ما بارطاجيتهمش في الفيديو. وغنكملوا الدورة ديالنا. بقات لي واحد البلاصة عاوتاني ديال البيكالات وال électronique. باش تعرفوا واحد الحاجة، الكاموني صعيب تسالي بوحديتك وتسالي في واحد الوقت اللي قصير. احسن حاجة تقدر تبرد بها. تعرف الاصدقاء السمية ديال هذا العقيق هذا؟ يلاه بدر يعرفها شي واحد؟ قليل كاينين الناس اللي يعرفوا. هذا شنو هو؟ اللي تيقولوا ليه حب الرمان. حب الرمان. الله الله الله، السميات العجيبين هادو. واش هادو كاينين كيعرفهم كلشي ولا غير انت؟ دابا هاد الاسماء اللي تنقول لك هذا شنو هو هذا؟ هذا الكهرمان. كهرباء. هذا تيتكون على 300 عام 200 عام، فهمتي؟ هذا تيكون بحال الصخرة تيبقى يتجمع. لا، من الشجر، صبغ الشجر. واحد الشجر تيعطي هذا. هذا سبحان الله في الماء مالح تيطلع وفي الماء حلو تيهبط. هذا تيطفو فوق الماء مالح. اللهم زدني علما. فهمتيني؟ طيب شوف شنو لقينا عاوتاني. واحد الكتاب يعود. شوف شوف. فتح بابا. الى حقبة عاوتاني. باش بان لك انت هذا original ولا؟ حيت سمعت كيقولوا الناس اصلي ماشي اصلي، وهذا اصلا يعني كل واحد وكتاب كيكون ديالها ياك. كاين اللي تيقول مثلا غير قصة ماشي ضروري يكون مثلا زعما، كاين اللي تيقول لك الكنوزات داكشي راه اشاعات، لا تقدر تكون شي حاجة ياك. كل حاجة وكيدير. ما هو شي واحد اللي كتابه يهودي اللي غيعرف يشرح هذا الشيء. ما هو هاتف الاصدقاء جميل جدا. الثمن ديالو تيقول فيه 1000 درهم. 0 6 زوين ياك، بحال هكا كان شي دوز الماء. التمليط هادو مارك ديالو راه السيد اللي باعوا لنا قالنا. اخي محمد بالله عليك البوطه راها عامرة وانت حليتيها. تحت الاصدقاء هاد بزيطه راه نقرا، ورينا كيفاش نقرا. شنو 800 ديال المقرض المغربي 900 ديال اوروبا. الثمن ديالو شحال قال؟ 500 درهم. شوف قداش 500 درهم. ولكن راه artisan قليل شحال عندهم. تحفة ديال الفايكينغ هاد البزيطه. السلام عليكم. ما نقلبش حاجة من ديالي. اللي بحال ال pipe اللي فين تيديروا الكارو. دوك الناس الواعرين اللي تيقول لك انا زعما راه زعما راني بعدت على الكارو. زعما راه بعاد على الكارو. دابا هادي تيديروها هنا، تيديروا السيجاره، الله يبعدنا ويبعدوا عليكم ان شاء الله. حصيله الاصدقاء، تبارك الله ما شاء الله. نمشيو للدار ونبارطاجي معاكم. دابا لقيتونا تنسينا في ال tram او الصديق باطل، عطيتو فيه مليون ما بغاش. كلشي ديالك. الله يكبر بك. دابا تنسينا حتى 1:30، يلا باش يجي ال tram ان شاء الله ونمشيو بحال عندنا. دابا بقى شي 3 دقائق. غادي نبارطاجي معكم الحصيله وجات في هاد ال sac كامله، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا هاد ال sac هذا، القبضه ديالو cuir، vrai cuir. شوف ما شاء الله كيف داير، واعر بزاف ديال السفر. خاصني غندير ليه واحد المسيحه. ثاني حاجه في الحصيله هي هاد البريكه هادي، قديمه بانت ليا، مكتوبه فيها windproof، يعني واقيلا في الريح ما كطفاش. زويونه. هاد الغطاء هذا ديال ال iPad، غيكون غالبا ديال ال Air 2 ولا ال Pro، صراحه ما عرفتش. وخدينا هاد الحجيرات هادو باش نجربوا الراديو. كاين اللي تيتقولب، تتبان ليه هنايا 3 years، او تيبيعوا لك هو على اساس انه ما عارفش، يقول لك 3 years يعني 3 سنين يبقى معاك. لا، قلب هاد الصفيحه هادي وقراها هنا مزيان بشويه عليك، يا غتلقاها لتحت او للفوق. ها هي هنا مكتوبه الفوق XP، كتعني date d'expiration، يعني الحجر هذا غيسالي، هذاك الليثيوم ديالو غيعيا ليه في شهر 11 في 2024. وهذا الشيء كامل استهلك قبل ما تهلك. هذا الشكل ديالها داير بحال الفيرساتشي، جاتني صغيره. هاي شوفها فيها هنا 41، ولكن هي صدقات صغيره، ماشي مشكل، ما جاتناش. وخديت هذا الصبيبيط هذا، la marque ديالو Hey Dude، ما عرفتش الصراحه واش امريكانيه، هاي راه ما تتبانش مزيان. المهم مازال جديد، ما jamais utilisé. اللي خاصو تا هو نصيفطو ليه، ما كاينش المشكل. شنو اللبسه مع هاد الشوميز؟ وهنايا تبارك الله عندنا les bérets. اول وحده بسم الله هي هاد الكاسكيط هادي polo d'origine، وهادي cadeau لاي واحد، سمعوني مزيان، اي واحد عرف فين مصنوع هاد الكاسكيطه هادي، راه مكتوبه هنايا بالدليل. اللي عرف فين مصنوع هاد الكاسكيطه هادي غنصيفط ليه cadeau. هاي casquette polo originale. ثاني وحده عندنا هي هادي béret la marque Stetson، هادي ديال الجين، هاي la marque England، هادي معروفه هاد la marque هادي ديالهم. ثالث وحده عندنا عاوتاني Stetson نيت، هادي béret cuir زوينه بزاف، هادي كتجي مع الجاكيطات ديال ال cuir. واخر وحده عندنا تبارك الله ما شاء الله، فاش دخلت لل site انا بعدا صدماتني ديال بصح. هاي راه معروفه، غنيه عن التعريف هاد la marque هادي، غير من الديكور ديالها، يعني هذا تتشوفو تتعرف la marque اللي هي Burberry. فاش دخلت لل site الاصدقاء صدماتني، و حتى هي راه بريطانيه الصنع. دخلت لل site صدماتني. وهاد الكاسكيطه هادي غنزيد معاها cadeau اسيدي، هادي غنزيد معاها الشبشب هادي. اللي عرف البلاد فين مصنوعه هاد الكاسكيطه هادي، ما غنزيد حتى حاجه من عقلي، غادي تقول لي البلاد فين مكتوبه هنا، راه هي مكتوبه هنايا، غتقول لي غنشوفوها واش هي بصح. حلال عليك صنداله شبشب نمرة 39 وهاد الكاسكيطه هادي. Les disques vinyle ها هما كاينين هادو، وبقى لينا tourne-disque. tourne-disque تبارك الله ما شاء الله، هو هذا. شوف معايا الجماليه، هذا خصني نجربو ونشوف واش يخدم لينا ولا لا. كنتمنى ان شاء الله يكون خدام الاصدقاء. ها هي la marque ديالو، نقولوا بسم الله. بان لكم الاصدقاء خدم ولا لا؟ درت chargeur universel في الضو حيت خديتها بلاش، درت ال vinyle في tourne-disque، شعلتو شعل ليا، ولكن فاش درت البرا على ال vinyle ما عطانيش الموسيقى خارجه من البيفان، خارجه غير من الشوكه، تسمع الموسيقى في الشوكه، يعني البيفان غيكونوا خاسرين. نقولوا بسم الله. ها هو درنا فيه دابا جوج حجرات. ما شعلش. اصدقاء الراديو ما شعلش، والله ما شعل. زعما يكون الحجر سالت ليه الصلاحيه ديالو ولا كيفاش؟ يا غيكون المشكل من الراديو طافي في خطره او لا غيكون من الحجر. ها انتم والو ما تيعطيش. اسمع هادي اللي كتشعل الراديو واقيلا غيكون خدام، الحجر صدق مصدي، يعني فاش جربت الجوج الاخرين تا هما بان لي كاين الصدى، يعني الحجر واخا مسدود عليه فراه خاسر. ها انتم يعني حتى نتوما انتبهوا ولا تاخذوا شي حاجه خاسره بحال هكذا، السلق قبل ما تهلك في هذا الفيديو هذا. يعني الراديو ان شاء الله غالبا غيكون خدام. وهنايا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو، ما تنساوش خليو الاراء ديالكم في التعاليق، like، follow la page، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.